الشاش وقطن وعلى المقبرة ودوني. يا ابن عم العريس عبد الحميد مطر، لفوني بشاش وقطن وعلى المقبرة ودوني، بشوف احباب القلب وكحل فيهم عيون. يا الشهيد عبد الحميد لفوني بشاش وقطن وعلى المقبرة ودوني، بشوف احباب القلب وكحل فيهم عيوني. الساعة 5 الصبح على البال عميتهم. يا عبد الحميد الساعة 5 الصبح على البال عميتهم. عنقود قلبي وجع لطراب الشهيد البطل عبد الحميد مطر، انا حليت نصر يا دار الولد. شهداء سوريا وشهداء غزة، نصر يا دار الولد، رحت وطليت تحية عربية سورية من هذا المكان المضياف إلى حامي الديار، إلى بطل سوريا، إلى الفريق، إلى الدكتور بشار حافظ علي سليمان أسد. من عيون جعفر عثمان أبو فجر للشهيد البطل عبد الحميد، ألف رحمة إذاعته الغالية له أحلى تحية وسلام، ولجميع شهداء سوريا وشهداء غزة، إلى قائد العرب والعروبة، إلى الفريق الدكتور، إلى بشار وحافظ علي سليمان أسد. من عريف هذا الفرح الجميل للداعي ابراهيم وداع، للشهيد عبد الحميد وخيو خصص، لكافة الحضور، كافة المعازيم، للشهداء سوريا والى قائد العرب والعروبة، الى الفريق الدكتور، الى بشار حافظ علي سليمان الاسد. بأجمل 10,000 ليرة سوري. الله وعيون عمر عرعور، الله وعيون علي محمد مطر للشهيد البطل عبد الحميد بأجمل 25,000 ليرة سوري. الله والشهيد عبده مطر، الله والشهيد البطل عبده مطر له أحلى تحية وسلام. من عمر عرعور للشهيد عبد الحميد، ألف رحمة إذاعته الغالية. أجمل تحية والسلام إلى شهداء سوريا وإلى القائد الفريق الدكتور بشار حافظ علي سليمان الأسد. تسلم يمينك، الله وعيون مرتك وسيم. محمد اسماعيل ابو احمد الشهيد البطل، محمد اسماعيل ابو احمد الله يرحمه بتراب وتلمع عليه تراب، اجمل تحيه واطول سلام. يلا راح نقاط النوار سبعاوي عاشوا جال
25,000 ليرة سوري. لواء الشهداء الجيش العربي السوري. إلى قائد العرب والعروب لهم فريق الدكتور بشار حافظ علي سليمان الأسد. بأجمل 100,000 ليرة سوري. للشهداء السورية بالاخص الغالي ابن ابو طه فتاح، الف رحمه زعترته الغالي، له احلى تحيه واجمل السلام. باسم شعبان حجو باجمل 10,000 ليره سوري. عيون العريس ولد العريس عمام العريس خوال العريس. موال صاحب صاحبك سنة وبعد السنة جربه تدلل. يلا تدلل. يلا مطلوب سمع.
اخوي العريس ولد عريس بحي غالي ابو نعيم درج بعد تحيه وتسليم. كل شيء موجود، كل شيء عند العريس والافراح والتحيه ووقت
أجمل تحية وأنتم بسلام. الله يحميك يا رب. أنا الحجوج بالفرد باسمه، يعني العريس ولد عريس، عمر العريس هو العريس. منسوب عليهم فيحبوا بالبلد. الله المسابح سمعونا كف كبير برضوان الله والرسول. وعبرنا ما خربنا الله النبي لا يكرم الناس. للمرحوم شابوش يلحقوا ابو طلال الفرح بنزعه الغالي وكل شيء بتفضل على الحق ويتفضل. اهلا وسهلا بحضوركم جميعا. وللشهيد البطل عبد الحميد مطر الف رحمه نزعه الغالي له اجمل تحيه وانتم بسلام. عيوني الغالي محمود الاحمد ابن فاطمه الزهراء وجدنا عبد الله له اجمل تحيه وسلام. كمان سمعونا كف كبير ما شاء الله. هيهات احلى تحيه عن غالي ابو وسيم. سلام ان شاء الله. الزراعه اصلا إذا كان درويش بغيابه وحده ورجع خالد سلام. صورة عم يشتغلوا. صورنا معزة الشاي. اهلا وسهلا اهلا وسهلا. الله يعطيكم العافية جميعا. ضيفنا جاي من جنبين. اهلا وسهلا اهلا وسهلا. هني يتصوروا. اهلا وسهلا. نعمين. الشباب. لا وقفوا جنب بعض وقفوا جنب بعض. اهلا وسهلا. مرحبا خليل. العريس تعالي صوري معنا الصورة. الله يهنيكم اليوم.
الكبير